السلام عليكم. في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا لي بروسيدور ستوكي اي كورسور. الوغ غادي نخدم بهاد لو شيما ريلاسيونيل. الوغ عندي هنايا لا جيستيون دي كوموند. الوغ كنشوفوا اللي غادي نستعمل بزاف، غنستعمل لا طابل كوموند، لا طابل ديتاي دو لا كوموند. هنا كنلقى فيها النيميرو ديال لا كوموند و الاي دي ارتيكل لا كونتيتي كوموندي. وبطبيعة الحال في لا طابل ارتيكل كنلقى فيها كاع المعلومات على كاع لي زارتيكل اللي عندي. فيها الليبيل ارتيكل، بري يونيتير، كونتيتي ستوك، كونتيتي ماكس، تي في ا. هنا غادي نخرجو حتى لي مونطون اور تاكس، المونطون تي في ا والمونطون تي تي سي. تري بيان. الوغ غادي نبدا بطبيعة الحال كري اون نوفيل روكيت. الوغ هنا غادي نبدا بلا كرياسيون دو لا بروسيدور اللي غادي نتيستي بها واش بدا لا كوموند اكزيست او با. لان ملي غنقول ليه هنايا سيليكت ايطوال فروم كوموند، الوغ بطبيعة الحال الا مشيت درت ليكزيكسيون لاحظوا معايا. دونك هادو هما لي كوموند اللي عندي 4 ديال لي كوموند 10 20 30 و 40. الوغ بطبيعة الحال غادي نبدا بهاد لا كوموند هادي. الوغ دونك غندير هنايا creates or alter procedure ولا pros comme ça. الوغ غادي نسمي لا بروسيدور ديالي calcul facture par exemple. calcul facture. Alors هنايا غادي ندير un seul paramètre غنسمي هنايا numéro de la commande. نديكلاريه entier بحال هكا ونقول هنايا as begin end. Alors دابا هنا غنمشي نتيستي واش لا كوموند existe ou pas. Alors غنقول هنايا نقول له if not exist. if not exist if not exist alors ندير هنايا مثلا select étoile from command، ولكن à condition ندير هنايا where مثلا numéro de la commande كتساوي arrobasque num commande اللي ديكلاريتها كوم بارامتر كما كتشوفوا معايا هنايا. اوكي. alors s'il existe ندير هنايا s'il n'existe pas ندير print commande introuvable. alors نكتب هنايا مثلا commande ويعطيني حتى لو نيميرو د لا كوموند اللي بغيت نزيدها هنايا. alors la commande plus cast arrobasque num com. alors نديكلاريها varchar. راه شفنا في دوك لي فيديو الاخرين علاش كندير هاد لا فونكسيون كاست باش نقدر نافيشي لا كوموند بويسكو ديكلاريتها انا اونتيي. الوغ بلس وندير هنايا انتروفابل. هاي لا كوموند انتروفابل. سينون ندير هنايا else else ونقول له هنايا print commande trouver بحال هكا. نقدر كاع نزيد هنايا مثلا لا كوموند اللي غادي نخدم بها. مثلا ندير هنايا كاست arrobasque numéro de la commande as varchar ونديرو بحال هكا ونقول له بان هاد لا كوموند راه هي اكزيستونت اند. بون هي دي دونك لا بروسيدور ديالي. انا غادي ندير ليكزيكسيون. alors باش نكري لا بروسيدور ديالي انا نقول له اكزيكوتي. دونك كما كتشوفوا معايا درت هنايا كوموند ريوسي. alors باش نمشي نتيستي واش هاد لا كوموند هادي واش زعما خدامه ولا لا، نمشي ندير هنا اكزيك نعطي لو نون ديال لا كوموند اللي هي كالكول فاكتور انا سميتها، ونقول له مثلا واش لا فاكتور نيميرو 10 اكزيست. تري بيان. لا جيكزيكوت تيقول لي تروفي. عطيتو شي كوموند وحده اخرى مثلا سون انا ما عنديش، خصو يقول لي انتروفابل. ها هي كوموند سون انتروفابل. تري بيان. دونك حتى لهنايا ما كاينش زعما شي صعوبه. الوغ دابا الهدف ديال هاد لا بروسيدور ديالي هي انني خاصني نمشي وندير لا كرياسيون ديال لا بروسيدور كي va nous permettre de calculer le montant hors taxe, TVA و TTC. بطبيعة الحال انا باش ندير هاد لا بروسيدور
نقدر نخدم بهاد لا كوموند هادي نقول له سيليكت مثلا نقول له سير جيب لي النيميرو د لا كوموند نقول له هنايا commande plutôt numéro de la commande. Alors numéro de la commande نمشي نجيب par exemple ID article ونجيب مثلا libellé article ونجيب la quantité commandée انا سميتها بحال هكا quantité commandée prix unitaire. Ok. Alors ونجيب حتى التيفيا pourquoi pas نجيب حتى التيفيا pardon نديرو هنايا prix unitaire échappe. alors TVA alors نديرو هنايا from هنا غنحتاج جوج ديال لي طابل غنحتاج لا طابل كوموند اوكي مثلا بحال هاد الشكل كوموند نسميها لا طابل كوم نغنومي كوم فيرغول نحتاج لا طابل ديتاي نسميها دي ونحتاج لا طابل بلوتو لا طابل ارتيكل ندير هنايا alors نحاول ندير دابا لي ليون ما بين هاد لي 3 طابل اوكي alors نديرو مثلا كوم ندير هنايا وير ندير une équijointure alors comme point numéro de la commande égale à d point numéro de la commande donc on a درت le lien بين la table commande et le détail d'abord le détail alors id article égale مثلا article point id article ok alors بقات لي la troisième alors c'est bon هادشي اللي كاين دونك alors نمشي نيكزيكوتي هاد لا روكيت نشوفوا هنايا واش كاين شي ايرور. bon numéro de la commande puisque انا عندي plusieurs tables نقول لي هنا سير جيب لي numéro de la commande من لا طابل كوموند و ارتيكل جيبها ليا من ديتاي مثلا ولا من ارتيكل اللي بغيت ماشي مشكل بحال هاد الشكل هذا. alors j'exécute ma requête voilà donc هاو باش جاب ليا تقريبا كاع لي كوموند. بغيت انا مثلا واحد لا كوموند بيان سبيسيفيك alors نجي هنا نقول لي مثلا un de مثلا comme point numéro de la commande égale à 10 مثلا. très bien alors exécuter او يمشي يجيب لي juste la commande 10. alors كنشوفوا هنايا la commande 10 فيها ثلاثه لي زارتيكل l'article 10 l'article 20 et l'article 30. chaque article عندها واحد la quantité commandée عندها le prix unitaire وعندها TVA مزيان. alors دابا غادي نحاول ما امكن نكتب لا بروسيدور ستوكي باش يمكن لي ندير الكالكول ديال المونطون اور تاكس جلوبال ديال لا كوموند و تي في و تي تي سي. بطبيعه الحال خصني اوبليغاتوارمون نخدم بلي كورسور. alors نشوفوا كيفاش غادي نستعمل هاد لي كورسور. alors بعد ما يسلو بلي غادي نبدا لا كرياسيون de la procédure stockée. alors انا نمشيو étape par étape. très bien alors d'abord غادي نحاول ما امكن نكريي اون بروسيدور ستوكي اللي غادي دير الكالكول اللي تعطيني المونطون اور تاكس و تي في و تي تي سي. alors كيف ما كتشوف معايا بان هاد لا كوموند مثلا نيميرو 10 راه خصو يمشي يدير لي كالكول. عندي لا كونتيتي مثلا 15 x 100 ويزيد عليها مثلا 10 x 200 ويزيد عليها 5 x 300 باش يجيب لي المونطون اور تاكس. بغيت تي في انا ما عندي هنا لي طو ديال تي في 7% 14 و 20%. alors دونك غادي نحاول ما امكن نكتب لا بروسيدور ديالي. alors كي غندير alors غنقول هنايا create or alter pros. هاد create or alter pros كيف ما شفنا في الفيديو اللي سبق راه الا لقى لا بروسيدور كيدير alter زعما كيدير موديفيكاسيون اون ميز ا جور ما لقاهاش تيكريها. كيفاش كندير create or alter pros. alors هنا نعطي لو نون ديال لا بروسيدور ستوكي. alors نسميها مثلا calcul calcul facture bien calcul commande نسميها comme ça pourquoi pas calcul commande. alors ونجي لهنا وندير comme ça. alors هنا غادي يكون عندي واحد المجموعه ديال لي بارامتر. alors غادي نديكلاري النيميرو de la commande alors comme ça. alors نديكلاريه entier
Donc c'est un هو numéro de la commande اللي منو غادي نمشي نجيب toutes les informations. Alors غنحتاج hors taxe. Bon, déclarer une hors taxe, une variable hors taxe نديكلاريها monétaire. خصني المونطون ديال التيفيا. انا غنسميه بحال هكا montant التيفيا ونديكلاريه مثلا حتى هو نديكلاريه سميتو مونيتير. سي لا ميم شوز. ونديكلاري تي تي سي arobasque تي تي سي حتى هو مونيتير. بون هادو هما لي بارامتر ديالي. غير هنا خصني نرد البال هاد لي بارامتر. دونك انا غادي نعطي النيميرو د لا كوموند. اذا كنسميو هادي ان بارامتر اللي هو اون اونطري. دونك كاين لاش نكتب هنا حتى حاجه، ولكن بالنسبه لي زوطر بارامتر بحال المونطون اور تاكس، المونطون تي في ا والمونطون تي تي سي، هادو خصهم يكونوا اون سورتي لان غادي ناخذهم كوم ريزولتا. اذا هنا اوبليغاتوارمون خصني نزيد هنايا اوت اوتبوت بالنسبه لهاد لي 3 لا ميم شوز ايسي. هانتوما اوت بوت هنا نقول له اوت اوتبوت. دونك هادو هما اللي غادي ريكوبيري هاد لي 3 بارامتر. بون نجي لهنا وندير از مزيان. الوغ هنا خصني ضروري نديكلاري لو كورسور اللي غنخدم به. الوغ نقول له هنايا ديكلار نسمي هنايا مثلا كورسور كوموند، لانه هو اللي غنبقى نجيب به كاع هاد لي زانفورماسيون اللي شفنا هنا قبيله باش درنا هاد لا روكيت. الوغ كورسور كوموند. الوغ كورسور فور ونقول له هنايا مثلا سيلكت. غنمشي نجيب ديك لا روكيت اللي خدمنا عليها قبيله. هاديك هي ديجا درناها قبيله. دونك غنمشي ندير هنا كوبيي كولي كوم سا. نقول له كوبيي ونقول له هنايا كولي. اوكي. دونك قلنا سيلكت غادي نمشي نجيب النيميرو د لا كوموند. عندي هنايا بطبيعه الحال اي دي ارتيكل ليبري ارتيكل كونتيتي كوموندي. بون انا نمشي نجيب غير دوك لي شون اللي انا محتاج ليهم. اذا هنا غنحتاج لا كونتيتي كوموندي. بون نمشي نزول هذا الشيء هذا. دونك ناخذ غير جوست لا كونتيتي كوموندي. لا كونتيتي كوموندي نحتاج البري يونيتير و تي في ا. الوغ نجيو هنايا بطبيعه الحال انا غنحتاج. دونك الا بغيتي هاد لي كوموند ما نحتاج كاع لا تابل كوموند، سي با لا بين. الوغ دونك نزول هاد كوموند ناخذ غير لا تابل ديتاي ولا تابل ارتيكل لان هما اللي زعما كي مانتيريس. الوغ بيان سور نزول هاد لا جوانتور ونخلي غير جوست هاد لي دو هاد لا جوانتور اونتر لا تابل ديتاي و لا تابل ارتيكل. كيف ما كتشوفوا معايا هنا غادي نخدم جوست بلا تابل ديتاي اي لا تابل ارتيكل، لان هنا غنمشي نجيب لا كونتيتي كوموندي اللي انا محتاج ليها، وهنا غنجيب بري يونيتير اي تي في ا. اوكي. بون هنا قلت له مثلا سير جيب لي الكونتيتي كوموندي لو بري يونيتير اي تي في ا. عندي لا تابل ديتاي لا تابل ارتيكل درت هنا اون ايكي جوانتور. قلت له دي بوين اي دي ارتيكل ايكال ا بوين اي دي ارتيكل اند بون نيميرو د لا كوموند. غنمشي نجيب نيميرو د لا كوموند ديال هاد لا فاريابل كو جي ديكلاري ايسي ياك كوم بارامتر. اذا هنا نقول ليه هنا arobasque numéro de la commande. الوغ هنا غنحتاج مثلا عندي جو دو ريكوبيري هاد الكونتيتي كوموندي لو بري يونيتير و تي في ا. الوغ بور سولا غادي نديكلاري. الوغ نقول ليه هنايا ديكلار. بون نديكلاري مثلا arobasque كونتيتي كوموندي مثلا. الوغ غنسميها انا مثلا كونتيتي نديكلاري انتيجر. الوغ غنحتاج بيان سور لو بري يونيتير. دونك نقول له هنايا arobasque بي يو ديكلاريه مونيتير. الوغ غادي ندير هنايا مونيتير و محتاج للتي في ا. الوغ نقول له هنايا arobasque تي في ا. التي في ا غنديكلاريه بحال هكا نيميريك. pardon نيميريك نديكلاريه 5 2 بحال هكا. bien. Alors maintenant je peux commencer ma procédure. نديرو هنايا begin end. بون بحال اللي درنا قبيله اللي وضحت لكم في لا بروسيدور اللي سبقات، هي ان درت هنايا if not exist select étoile from
commande where numéro de la commande égale à زعما la commande واش كاينه ولا ما كايناش. بون غادي ناخذ le même code هو نكتبو في لا بروسيدور ديالي على هذا الشكل. دونك if not exist بون هنا يقول لي la commande introuvable. اذا هنايا ما بينات بيجينو ان ديال else عندنا la commande trouvée. alors هنا غادي نبدا لو طرافاي ديالي. alors كي غندير هنا غادي نحاول ما امكن نفتح الكورسور كو جي ديكلاري. alors الكورسور ديالي شنو سميتو curseur commande. اوكي alors غادي نمشي نفتح الكورسور. دونك غنقول له هنايا open cursor commande. بطبيعه الحال كنعرفوا هاد المساله هادي ما يمكنليش نخدم بالكورسور الا ما فتحتوش هاد. alors هنا غندير فيتش. فيتش نمشي نقول ليه مثلا قلب ليا على في هذا الكورسور هذا كورسور كوموند وعطيني انتو عطيني لا كونتيتي. حيت دابا لا روكيت اللي كتبت انا هنا لاحظوا معايا راني درت لا كونتيتي لو بري يونيتير اي تي في. اذا داكشي اللي غندير هنايا انتو لا كونتيتي. انا لا كونتيتي هي اللي جي ديكلاري. هنا باش تبان لكم مزيان سي لو بلي لا كوموند اللي كنكتب. هنا arrobas quantité هي هاد لا فاريابل كو جي ديكلاري ici ها هي virgule. alors شنو عندي من بعد لا كونتيتي عندي لو بري يونيتير. alors لو بري يونيتير ديكلاريتو arrobas pu virgule وغادي نمشي ريكوبيري بطبيعه الحال من تي في ا. alors ان تي في ا راه ديجا ديكلاريت هنايا لا فاريابل تي في ا ديالي. alors donc temps la variable TVA c'est déjà déclaré. ok alors نقول هنايا arrobas TVA مزيان. alors هنا غنحتاج بطبيعه الحال une initialisation. غادي initialiser هاد لي فاريابل هادو. alors نقول له هنايا select نقول ليه arrobas مثلا ortax égale à 0 virgule arrobas montant de TVA la même chose reçoit 0 وعندي هنا TTC égale à 0. bon هذه c'est juste une initialisation قبل ما ندخل la boucle. alors شنو غندير هنايا في la boucle ديالي غنقول له while arrobas fetch statut هذيك كتكون égale à 0. alors علاش كنديرو égale à 0 زعما واش لقى شي enregistrement ولا ما لقاش الريزولطا ديال لا روكيت اللي درنا في لا كرياسيون ديال الكورسور ديالي. لان الكورسور انا قلت له هنايا ديكلار كورسور كوموند فور. اوكي alors دونك هاد لا روكيت هادي الا عطاتني شي نتيجه فيتش ستاتيو كتكون اون فالور اللي هي ديفيرون دو 0. الا ما عطاني حتى شي نتيجه هاد لا كوموند بطبيعه الحال غيقول لي égale à 0 يمكن لي يخرج لي من لا بوكل. bien alors شنو غادي ندير دابا غادي نمشي ريكوبيري المونطون اور تاكس ديالي. alors المونطون اور تاكس نقول ليه هنايا set arrobas hors taxe on reçoit arrobas hors taxe plus c'est une incrémentation. alors هنا غادي نمشي نجيب لا كونتيتي نقول ليه هنايا arrobas quantité multiplié par le prix unitaire هيا PU. donc هنا كنريكوبيري لو مونطون اور تاكس ديالي. دونك هاد اور تاكس هي البدايه. دونك درت هنايا اور تاكس ايكال 0 باش غير اون فوا ندخل لا بوكل هادي ايكال 0 وغيدير كونتيتي فوا البري يونيتير زعما ياخذ لا كونتيتي فوا لو بري يونيتير وغادي يجمعهم في لا فاريابل اور تاكس. بون دابا الا بغيت تي في ا كي غندير غنقول له set arrobas m TVA on reçoit. alors حنا m TVA انا ديجا je l'ai initialisé à 0 هي égal à arrobas m TVA plus on calcule TVA. alors كي غندير نكالكولي TVA alors TVA هي le montant hors taxe ياك c'est-à-dire la quantité في البري يونيتير في TVA. donc غنديرو هنايا arrobas quantité multiplié par prix unitaire multiplié par TVA. donc là il y a le montant de TVA ديالي. ok donc quantité fois le prix unitaire fois TVA. alors غتبقى لي في الاخر TTC
Alors بطبيعة الحال ما ننساش arobase ttc reçoit arobase ttc نزيد عليها. alors ttc هي hors taxe plus TVA hors taxe plus TVA. alors باش نديرو هاد العملية هادي خاصني ضروري نجي ونديرو كوم سا نقول ليه هو la quantité multipliée par le prix unitaire donc هذا هو normalement le montant hors taxe ونزيد عليه TVA. TVA هو اللي درت هنايا هاد لا بارتي هادي كامله. دونك نجي ونقول له كولي. Très bien. Alors, donc une fois درت هاد لي زافيكتاسيون غادي نقول له فيتش كورسور انتو بحال اللي درنا هنايا ناخذ لا ميم كوموند باش كيمشي لونغيسترمون سويفون. نجي لهنا ندير بحال هاد الشكل هذا. Très bien. Alors donc c'est tout. Alors دابا غنحاول ما امكن انني نسد لو كورسور اون فوا غنخرج من لا بوكل. alors هنا غنقول ليه close لو كورسور حنا سميناه كورسور commande ok et deallocates là pour libérer les ressources curseur commande curseur commande c'est tout. alors عندي هنايا and نحتاج لواحد and هيا c'est déjà عندي donc هو هذا لا بروسيدور ستوكي ديالي. alors غادي نمشي ندير دابا ليكزيكسيون باش نشوفوا لو ريزولتا واش كاين دي زيرور. alors exécuter ça marche donc هو عطاني هنايا commande réussie. alors دابا je dois tester. alors كي غنتيستي هاد لا كوموند هاد لا بروسيدور هادي بون الطريقه اللي سامبل دونك غنحاول نديكلاري ان سيغتان نومبر دو فاريابل. لاحظوا معايا سيل بلي هنا غنقول له déclare arobase numéro de la commande نديكلاريه integer. غنحتاج لدوك لي فاريابل اللي فيها hors taxe دونك غنقول له هنايا arobase hors taxe monétaire. la même chose بالنسبه للتيفيا غنقول له m TVA monétaire et ttc arobase ttc monétaire. Très bien. donc هادو هما لي فاريابل اللي غنديكلاري. alors بطبيعه الحال غادي نقول له set arobase numéro de la commande égal مثلا حنا غنبداو بلا كوموند 10 اللي كنا درنا لو تيست ديالها قبيله. alors وندير ليكزيكسيون دو ما procédure stocké نقول له هنايا exec. alors curseur plutôt la commande comment je l'ai appelé alors سميتها calcul commande ok هيا donc غادي نجي ندير هنايا exec calcul commande. alors calcul commande كيف ما كتشوفوا معايا سيل بلي هما كيبانوا هنايا لي بارامتر. alors les paramètres غندير هنايا arobase numéro de la commande ok virgule. alors هنا خصني récupérer le montant hors taxe donc نقول له arobase hors taxe reçoit arobase hors taxe output donc هذه هي le paramètre de sortie الاول ودايوغ راه هو كيبان هنايا بشكل واضح. alors la même chose غادي récupérer le montant TVA. alors montant TVA نقول له reçoit arobase montant TVA pardon output et enfin le TTC. alors le montant TTC نقول له هنايا TTC reçoit arobase TTC output. donc كاع دوك لي بارامتر دو سورتي ما ننساش ندير فيهم output. ودايوغ هنا راه حتى هاد لا سانتاكس اللي عندي هنايا هاد لا ديفينيسيون ديال لا بروسيدور ستوك ديال كتساعدني باش نشوف راسي شنو عملت. alors دابا دونك اون فوا درت هاد ليكزيكسيون غادي نافيشي لي ريزولتا. ندير برانت مثلا نقول له مثلا هنايا لا كوموند اللي انا كنستعمل دابا دونك ندير بلس ونقول له هنايا casts arobase numéro de la commande as varchar
as varchar. Alors نديرو هنايا برانس نمشي نجيب دابا كاع لي زانفورماسيون دونك نقول ليه دابا هنايا لو مونطون اور تاكس نبينو. alors كي غندير نبين مونطون اور تاكس راه ديجا عندي لا فاريابل اور تاكس arrobas ht as varchar. alors نمشي عاوتاني نبين المونطون ديال TVA. alors le montant TVA deux points نافيشي هنايا ندير هنا عاوتاني casts arrobas montant TVA MTVA as varchar. Et enfin le montant TTC نقول له هنايا prints le montant TTC deux points ونديرو هنايا casts arrobas TTC as varchar. Très bien, donc هذا هو لو تيست اللي غادي ندير. alors donc j'exécute pour voir شنو عطينا comme résultat. là j'exécute مزيان. alors شنو كنشوفو هنا مثلا لا كوموند numéro 10 trouvé. ok la commande 10 شنو فيها هو عطاني هنا المونطون اور تاكس 5000 عطاني المونطون تي في 685 مثلا et المونطون تي تي سي هي 5685. وممكن زعما نمشي نشوف واش هادشي واش كوريكت. راه ممكن نشوفوها بسهوله هي انني نقدر ناخذ لا ميم روكيت اللي صاوبنا قبيله هنا et je peux exécuter pour voir le résultat. هما كيبان لي هنايا 15 100 زائد 10 fois 200 زائد 5 fois 300 اللي غادي يعطيني بطبيعه الحال لي ريزولطا ديال هادشي اللي درت هنايا. هانتوما لاحظوا معايا غادي نغي اكزيكوتي كوم سا هو كيعطيني هنايا كاع لي ريزولطا زعما المونطون اور تاكس تي في و تي تي سي. ولكن الا قلت له مثلا اون كوموند كي نيكزيست با لاحظوا معايا اش غادي يعمل. alors نقول له هنايا اكزيكوتي غايقول لي كوموند انتروفابل. alors je vous donnerai rendez-vous باش نشوفوا لي فونكسيون ستوكي في لا فيديو اللي جاي.